عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 760. وفي هذه الحلقة والحلقة القادمة نتحدث عن المناسك العملية للحج، وهو موضوع مهم جدا. ونبدأ هذا بسؤال: ما الذي يميز فريضة الحج عن العبادات الأخرى؟ يعني في الحج هناك فرائض مشتركة، يعني ذكر الله جل وعلا، أنت تذكر الله في الحج. الصلاة، أنت تصلي في الحج وتصلي خارج الحج، تذكر الله في الحج وتذكر الله خارج الحج. أنت تعتكف عند البيت الحرام، وأيضا تعتكف في أي مسجد آخر. في موضوع الزكاة، أنت يعني من الممكن أن تقدم طعاما للفقراء، وفي الحج تقدم هديا. لكن هناك خصوصية في مناسك الحج لا توجد في عبادات أخرى. وأول هذه الخصوصية في المناسك هي الطواف. إذا طفت حول أي بناء أو أي قبر أو أي صنم، إذا طفت حول أي شيء غير البيت الحرام فقد وقعت في الشرك. إذن الطواف هنا بقى هو شعيرة أو منسك خاص بالكعبة، ببيت الله الحرام. أيضا أنت لابد أن تقدم الهدي. وتقديم الهدي طبعا هنا يختلف بقى عن الزكاة العادية. يعني أنت في الزكاة العادية ممكن أن تزكي بأي شيء آخر، يعني ممكن تزكي بالمال، تزكي بالثمار. لكن في الحج بالذات هنا الهدي. فالطواف والهدي، وبعدين الوقوف بعرفة. طبعا هذا أيضا شيء لا يوجد إلا في الحج. يعني ما نريد أن نقوله أن الحج يتميز بشعائر يعني معينة أو مناسك معينة. حتى كلمة شعائر لم تأتي إلا مرتبطة بفريضة الحج، وتحدثنا في هذا سابقا. نحن في هذه الحلقة نتحدث عن أهم شعائر أو مناسك الحج، وهو الطواف. نسينا أن نقول طبعا أن ذكر الله جل وعلا في الحج لا يختلف عن ذكره جل وعلا خارج الحج من حيث التشريع. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول. وأيضا احنا قلنا هذا قبل ذلك وبرضه، ولكن نذكر به أيضا في أن الله سبحانه وتعالى طبعا سيحاسبنا على خطرات أنفسنا. إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر من يشاء ويعذب من يشاء سبحانه وتعالى. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ده في الأمور العادية. لكن يأتي التجديد في حين تكون محرما، يعني ونورد فيه بإلحاد بظلم نذوق من عذاب أليم. وطبعا ذكرنا أن الصيد أن تصيد كما شئت، صيد البري، لكن يحرم عليك صيد البري ما دمت يعني حرما، أو ما دمت محرما. الله سبحانه وتعالى اختص فريضة الحج بالطواف، وليطوفوا بالبيت العتيق. وقلنا في منهج التشريع أن الله سبحانه وتعالى لم يتعرض في موضوع الحج للشيء العادي زي الطواف. لم يقل الطواف 7، ولم يقل الطواف يبدأ من ما يسمى بالحجر الأسود، لأن هذا شيء معروف، ولأن ده هو الشيء الذي يتميز به الحج عن أي شيء آخر، لأن هو طواف بالبيت أو بالكعبة التي جعل الله جل وعلا قياما للناس. وربنا سبحانه وتعالى يعني ذكر يعني مقام إبراهيم اللي هو الناس تدعو فيه وتتبتل فيه. والطواف ربنا سبحانه وتعالى
يعني لم يقل لنا لماذا جاء تشريع الطواف، لأنه جل وعلا لا يسأل عما يفعل. الله سبحانه وتعالى حين قال للملائكة اسجدوا لآدم هو أمر. الملائكة الذين أطاعوا، غير إبليس كان من الملائكة في ذلك الوقت، الذين أطاعوا لم يسألوا ربنا جل وعلا إحنا إزاي نسجد لغيرك، لكن بادروا بالطاعة وسجدوا لآدم. إبليس بقى هو اللي قال لك طب وليه واشمعنى وأنا خير منه وإلى آخر الكلام، فعصى وطرد من الملأ الأعلى. فأوامر الله جل وعلا لابد أن ننفذها دون أن نسأل كيف. يعني في حاجة موجودة في الفقه السني، يعني كنا نقول لك حكمة التشريع. الله، انت هتدخل يعني سبحان الله، انت يعني ده ربنا سبحانه وتعالى لا يسأل انت ايه حكمته وايه مش حكمته. يقول لك لماذا حرم الله لحم الخنزير؟ ده كل التحريم يعني والمحظورات هذه اختبارات. ليه ربنا حرم لحم الخنزير؟ ليه ربنا امر بالطواف حول بيت الكعبة حول الكعبة؟ ليه ربنا امر بالصيام في شهر كذا مع انه قال وكلوا واشربوا؟ احنا كمؤمنين لابد ان نبادر بالطاعة. من هنا بقى يعني موضوع الطواف. الطواف نحن نطوف بالبيت الحرام في الحج كأهم منسك من مناسك الحج عند الإحرام، وممنوع لمس بناء الكعبة، الطواف بس. لكن أن تلمس الكعبة معنى كده أن أنت تحولت الكعبة إلى وثن مقدس والناس تتبرك بها. لا لا، هنا بقى ده يعني شعرة خفيفة بين الإسلام والكفر هنا. وبعدين طبعا الناس احنا لنا مقال منشور عن يعني الذي يتبركون به. وعمر ما الخطاب يقول لك والله لولا اني اعلم من شاف انك لحجر لا تعرف ايه ما مش عارف. ما يسمى بالحجر الاسود هو مجرد مكان، مجرد معلم لبداية الطواف، لكن تقديسه واستلامه والتبرك به هذا كله يدخل في دائرة الكفر. يبقى ده موضوع الطواف. آخر حاجة الوقوف بعرفة، وربنا أشار إليه يعني فإذا فضتم من عرفات، فالوقوف بعرفة هو آخر حاجة. ما بين الطواف وما بين الوقوف بعرفة في مناسك بقى اللي هي تقديم الهدي، وهنتعرض لها يعني فيما بعد. لكن الذي نشير إليه أنه من الممكن يعني أن تطوف بالبيت مرات عديدة، يعني كل مرة 7 مرات بالضبط، كما يمكن أن تصلي ما شئت وما قدرت. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم الحصص القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.